السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صباح الفل، صباح الرضا من عند الرحمن. صباحكم سعادة ان شاء الله حبايبي ومتابعين المحترمين، فضلا وليس امرا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس للكل عشان يوصلكم مني كل جديد. عاوزة اكبر، دعموني كده ان انا اكبر بالقناة دي بسرعة كده علشان خاطر ايه نكمل في مرحلتنا. تعالي نيجي النهاردة هنتكلم عن البث المحذوف بتاع شخيرة والكلام الفظيع اللي كانت بتقوله للدكتور فخر. زي ما انتوا شايفين كده وسمعتوا الفيديو الكلام بتاعها. شوف ربنا يا جماعة سبحان الله وتعالى، ربنا بيبين الحقائق، بيكشف الحقائق. اللي الشخص طول ما هو مظلوم ربنا بيجيب له حقه، لأنه ربنا قال وعزتي وجلالي لأنصرنك لو بعد حين. فطبعا ده نصر مين؟ نرمين والست حلمية. كلمة حسبي الله ونعم الوكيل، هي ست حلمية قالت حسبي الله ونعم الوكيل في البث المباشر بتاعها امبارح كده. جت تاني يوم بقى طلعت بقى التسجيلات وطلعت بقى باللايف المحذوف. هي لو مش عارفة ان اللايف المحذوف ده يدينها ويدين داهية ويدين تيتا زعبلة ودين عاشور المعشور، كان حذفته؟ ما كانش حذفته. لان هي بتقول احنا بنقبض. ايوه احنا بنقبض، انت مالك؟ احنا بنقبض. فعارف اللي هو انت اساسا ايوه انتوا حقيقي انتوا بتقبضوا. ده دليل ان كنتوا بتقبضوا. ده دليل ان كنتوا اتغيرتوا في يوم وليلة. يعني تيتا زعبولة دي اتغيرت في يوم وليلة على الست حلمية. طبعا الفلوس تعمل حاجات كتير جدا. ها، خليك يا داهية ماشية كده كل يوم ربنا بيفضحك. تطلع تيتا امال تفضحك وتفضح افعالك. ولما بتقول عليك انت بني ادمه غلويه وحقوديه وبتكرهي نفسك، سبحان الله سبحان الله، كان نفس الكلام اللي انت قلتيه على اختك طلعت التيتا امال تقولوا عليكي. المهم حبايبي، انا كل يوم انزل لكم جزء من اللايف المحذوف ده، وشاركوني في رأيكم. حابيني اكمل في اللايف المحذوف ماشي، مش حابيني نتكلم في المواضيع الجديدة مفيش مشكلة. وانا جايبه لكم مقطع ام مصطفى هي وبتقول انا غلطة عمري ان انا طلعت واتكلمت على حلمية واتكلمت عن بنت حلمية واتكلمت عن حاجات المفروض ما اتكلمش عليها. بتقول غلطة عمري. انا جبت لكم المقطع ده وان شاء الله هتلاقوه في الثلاث قنوات بإذن الله. ان شاء الله ربنا يصلح الحال يا رب العالمين. وعفوا يا جماعة. المهم يا خالة حلمية، ربنا يوفقك وربنا ييسر لك حالك ومعاكي متابعينك المحترمين اللي هم بيحبوكي، اللي هم بيتخلوش عنك، ومعاكي في الحلوة والمرة. على الأقل خالص خالص حلمية عمرها ما في متابع مشى من عندها وقال ان انا كنت فاهم الموضوع غلط. لكن ناس كتير قوي مشت من عند داهية الدواهي. اغلبية المتابعين اساسا دول كلهم عند داهية الدواهي كانوا موجودين ومشوا من عندها من كتر غرورها. طبعا يا جماعة، وهنزل لكم اللايف بتاع حمادة، وهنزل لكم لايف لبنى، وهنزل لكم آه اللايف بتاعها هي امبارح، هي وبتدعي على حمادة وبناته. فانتظروني، الجاي شديد زي الست حلمية. الجاي شديد. ولسه طبعا الأجزاء بتاعة تيتا أمال، وقصة داهية والداعمة بتاعتها اللي هي اصلا طالعة بتهددها في البث المباشر وتقول لها هروح لأهل مرات ابنك واتكلمهم. واختك يعني عارفة نفسها ان هي بنتي، استغفر الله العظيم يا رب. بني ادمة يعني بني ادمة، يعني مش عارفة والله، مش عارفة اوصفها، مش عارفة الكلام اللي ينفع يتوصف على ده هي ايه. ان هي بني ادمة فعلا صفرة وغلوية وحقودية. استحالة يكون بني ادم كده ماشي بما يرضي الله والناس كلها تتقلب عليه كده، وكل واحد عنده حاجة بيطلعها له وربنا بيكشف حقيقتها. وبرضه تقولك انا زي ما انا ما حدش يوقعني. لا حبيبتي، ربنا قاعد وهيوقعك وبيوقعك في شر اعمالك اللي انت بتعمليها. يا داهية، اتعظي اتعظي قبل فوات الأوان. اتعظي يا داهية قبل فوات الأوان. بجد. انت ايه بينك ما بين ربنا سبحانه الله وتعالى يا ست حلمية؟ انت طيبة وغلبانة. شفت يا جماعة ان هي شخصية طيبة وغلبانة وربنا فعلا بيكشف الحقائق. ربنا فعلا بيجبر الخواطر. ففعلا يا ست حلمية انت جبرك على الله، وربنا هيجبر خاطرك وهينصرك على داهية الدواهي.
وهيجبرك، وقناتك دي هتبقى في يوم من الأيام قناة من قنوات المليونية. الست الريفية الجميلة الطيبة اللي فعلا يعني ما شاء الله عليك يا ست حلمية، ربنا يكبر بخاطرك ويقف دايما معاكي ولاد الحلال. والله يا جماعة، والله ما في أي قناة من قنوات اللي بتدافع على الست حلمية ان هي بتقبض. انا عن نفسي اتكلم عن نفسي، والله ما اعرف انهى اي حاجة والله، ولا بتواصل معاها، والحمد لله على كل شيء. المهم الواحد يقول كلمة الحق واللي شايفه. انا شايفة ان الست دي طول عمرها هي مظلومة، والقنوات المأجورين. طبعا كلنا شفنا البث الجميل جدا اللي عملته امبارح اخلاص، البث الجميل وعجبتني جدا جدا. وفعلا هم لو ما احترموش نفسيهم ولموا نفسيهم عن بيت نرمين وعن نرمين وعن حياة نرمين، حقيقي حقيقي هنبقى بصي هنفتح لايفات وهنقف جنب نرمين وهندعم نرمين لحد النهاية. ويانا يحنا يا انت يا داهية. ان شاء الله هنخليكي تسيبي اليوتيوب ده نهائي كده وتنعزلي عن العالم النظيف ده وتروحي ببلاويكي ومصايبك وكوارثك تقعدي. ومنار، مش عارفه فين منار وانت قاعده فاتحه البث وبتدعي على حماده وبنات حماده. منك لله منك لله، زي ما بتتمنيش حاجه لاولادك منك لله عشان انت بتدعي على اولاد الناس. منك لله، حسبي الله ونعم الوكيل به وكفى. حقيقي حسبي الله ونعم الوكيل به وكفى. في كل بني ادم يتمنى الشر لغيره حسبي الله ونعم الوكيل فيه. ربنا يقعد له في صحته وعافيته، ماليش دعوه بالاولاد انا، لان اللي مرضهوش لاولادي ما ارضهوش لاولاد الناس. فحسبي الله ونعم الوكيل به وكفى. مع تدعي على اولاد الناس وتدعي زي ما برضو بتقول اللي بيعمل واللي بيسوي من اعز ما ليه يكون اولاده. منك لله، ربنا ينتقم منك. حبايبي ومتابعين المحترمين، فضلا وليس امرا الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس للكل عشان يوصلكم مني كل جديد. دعمكم المتواصل ليا وحبكم ليا ووقوفكم جنبي دي احلى حاجة في الموضوع. واسيبكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.